السلام عليكم. هذا حال مستشفى الجمهورية. أنا أخوكم مشكوك بأمري، مشكوك عندي كورونا. زين، شوفوا الوضع، شوفوا الوساخة. هاي من برا، من جوا ما أقدر أصور لأن أكو مرضى، بس راح أحاول أصور لكم. شوفوا زين، وين منومينا؟ منومينا بردهة أطفال. هاي ردهة الأطفال. زين، احنا يراد لنا عناية. شوفوا هاي ردهة الأطفال. هاي الحمامات، شوف الحمامات دهن وصاخة وغير أمور. وهاي الغرفة النايم بيها أنا. مرحبا بيها. هاي الغرفة اللي نايم بيها. زين، لا مخدة، شوف، لا تشرشف. لا مخدة، لا تشرشف، لا. هنا السيد، هاي البطانية لقاها ما ادري وين، خطية بردان وتغطى بيها، شو يسوي؟ ولا مخدة ولا هم يحزنون، وكل ساعة واحد يسمع حكاية مو حلوة، وتعبنا وارواحنا لعبت ترى. صورته. هذا سريري. وين وديها؟ سيد راح وديها الواحد هسه. وين؟